ما يصير خاطركم الا طيب. يلا يا ولد، هاي المزرعة واخذوا راحتكم بيها. اهلا وسهلا. يلا يا ولد، خلينا نرتاح هنا. يا ولد، ايش قاعدة تخبل واحنا مطين 150 الف خوف. شلعوا زرع، اكلوا، وسخوا براحتكم. اليوم يومكم، اليوم يومكم حجي. لعبوا لعبوا بيها، ارتاحوا اليوم، ارتاحوا اليوم كلكم. هاي يلا شباب، ما تقول شبعنا، ذبوا زبالة هنا لان مطين 150. يلا. هذول سووا بالمزرعة، وسخوها. نروح اشوفهم ايش فيهم. يا معودين، انتم ايش سويتوا بالمزرعة؟ تتوسخ وسخ ببيتك، مو توسخ هنا. يا معود، احنا غير مطين فلوس، قاعدين ببلاش، وهاي شغلتك انت تلم الزبالة.